أحلى قرار أنت ممكن تتخذه في حياتك نعم. هو قرار أن تحفظ كتاب الله عز وجل. حلو. راح تلازمك البركة من أول ما تتخذ أنت القرار إلى أن تلتقي بالله جل جلاله يوم القيامة ويقول لك اقرأ وارتق. آمين يا رب. وأقسم بالله العظيم أنا أحلف بالله جل جلاله سبحانه. يمين يعلم الله عز وجل صدقها. نعم. إنك إن لازمت القرآن لازمتك البركة في حياتك ووجدت النور في طريقك والرزق يصب عليك الله عز وجل منها الصب العجيب والسعادة والشراحة وكل شيء.